الخبز، الخبز سخون، يلا قربوا تشريو الخبز سخون. السلام عليكم. عليكم السلام. كي دايرة؟ بخير؟ الحمد لله، ربي يخليك. اش كتعاود؟ الحمد لله. في الصراحة راكي كتعجبيني وباغي نتزوج بك على سنة الله ورسول الله. والله العظيم كتبان ليا دريه دريويشه ومعقوله وبنت الناس، والله يعمرها دار، والقلب ديالي بغاك. واش غنقول لك ولد الناس، وانت لحد الساعة باقا ما قلتي حتى شي كلمة د العيب، كلامك كله زوين وموزون وعرفتي شنو كتقول. انا باغي انت قلتي الخير. بغيتي تتزوج ولا بغيتي تتزوج مرحبا بك. انت كتشوف انا راه خدامه بالحلال وتنبيع ونشري في الخبز، وعندي اختي انا خدامه على اختي، اختي كتقرا وانا خدامه عليها. انا باغيك وشاريك وناويك للمعقول وباغيك للحلال، وغنمشي دابا نهضر مع الوالدة. والله راكي كتعجبيني، دريه دريويشه ومعقوله وبنت الناس، والله يعمرها دار وخدامه بالحلال، ما غنلقاش ما احسن منك الصراحة اختي والله. ربي يخليك ولد الناس، الا بغيتيني مرحبا والف مرحبا، باب دارنا مفتوح في وجهك. صافي. انا خطبني من عند اختي، واخا اختي صغر مني ولكن زعما راه غتكون معايا اختي. مرحبا، انت ايتيمه. ربي يخليك. صافي انا غنمشي عند الوالدة ونهضر معاك. ما عندكش امك؟ حيت قلتي عندي لا، ما اختي. عنديش، عندي اختي. شوفي غندير المستحيل على قبلك. ربي يخليك. باش نتزوج بك ونهزك ان شاء الله فوق العماريه. ربي يخليك. يلا الله يعاون. السلام عليكم. السلام. مالك الوالدة؟ اش بغيتي؟ انا عرفتي شحال هذيك الدريه مولات الخبز باغي نتزوج بها. خذ بنت عمك وحيد عليا من الدريات البرانيين. الوالدة انا ما باغيش بنت عمتي، هذيك الدريه دريويشه ومعقوله وبنت الناس والله يعمرها دار، مسكينه كتبيع الخبز. مال الخبز امي مشي عيب، الدريه confiance. تدغي عرفتي درويشه والله يعمرها دار، يلا شتي يومين في الزنقة حكمتي عليها، تا تسول على حدا دارهم وتسول مالين الحوانت وغادا خصك تخطبها. انا كنبغيها ونوال الحلال، وسمحي لي ميمتي انا هذيك الدريه هي اللي غنتزوج بها، عمرني عصيتك ولا قلقتك، ودابا الوالدة غادي نقلقك. هذيك الدريه بغيتها راها درويشه والله يعمرها دار وفي شكل كتعرف الطيب. انا بنت عمتي ما بغيتهاش امي، سمحي لي. ايوا واش غنقول لك دابا انا وليدي؟ الكره في يديك، دبر راسك. بغيتي الكره في يدي انا غنماركيها. ماركيها ولا قعد، بغيتي تاخذها خذها، بغيتي تخليها خليها. انا اللي بغيتو لك ما بغيتيش، والتايه باغيها هي، انا ما عندي ما ندير لك. غدا ولا بعد غدا ما تجيش تشكى. لا ما غنتشكاش. هو وياك، هذا راه الزواج ماشي اللعب. قال لك الزمان طويل والحماره مشايه، عندك غدا ولا بعد غدا تولي تقول لي ندمت. ما سوقيش. ما كندمش انا امي. دبر راسك دابا راه ولا قانون. ما سوقيش في القانون. دبر راسك راه ولات 2 المليون. ما سوقيش. والنص في الدار. ما سوقيش. عندك تصيد. غناخذها. ودابا راه سمح لي الدريات راه ولاو كيديروا جوج المتعة، على شهرين يبغيو 2 المليون ولا 3. بنت عمي ما بغيتهاش الوالدة. هضرت معاك. بغيت تاخذها خذ، انا سير الله يعاونك. يلا. مشكلة هادي والله، هاد الوالدة حتى هي لصقاتني. ما بغيتش بنت عمي انا، بغيت مولات الخبز، كنبغيها ونموت عليها. اهلا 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 مرات عمي، الله يحفظك. كي دايرة؟ كي دايرة؟ بخير الله يحفظك، الله يرضي عليك. اش تعاودي؟ كلشي بخير ام؟ بنتي ما بان ليا خير، راه ما بقاش اش بغيا. تما مرات عمي؟ راه دارت بيه مولات الخبز، ما بقايش. شكون هاد مولات الخبز؟ واحد الوحدة يقولوا لها فدوه. ويك ويك بقيت بايره ما تقوليش ليا. ايوا حيتي ما تعرفيش تليطي، دات وكاع الفليسات كيعطيهم ليها. رانا مضاربة انا وياه في الحرب، قال لي ما بغيتهاش، باغي مولات الخبز، مولات الخبز ولا نموت، مولات الخبز ولا نتسطى. هذيك ما بغيتها، ما حملتها، ما قبلتها. وسيري جري يا كتعرفي الله. شي فقيه. غارقة مشاكل غارقة. اش خاصك يا سعيد؟ شي فركه بالتيد هي ديالي انا. يا والله الا مثال عندك بنيتي زوين عمرني سمعتها. اش خاصك يا سعيد؟ شي فركه بالتيد. هذه منين سمعتيها؟ والسيفي دابا نبقاوش نطولوا الهضرة. كتعرفي شي شواف؟ قلت كثرة الهم كتضحك. واش كتعرفي شي شوافه؟ شي شواف؟ بالعمى مرات عمي، كون كنعرف شي شوافه كون راني حضرت ولدك عندي. ايوا سير بنيتي قلبي على راسك، ردات وليك طاحت لك ايدك في الطاس. دابا غنمشي نقلب على شي فقيه. وقلبي منو الخلاقه خالتي؟ ايوا قلبي على شي ما كانش ولدك راه ننتحر. قلبي على واش شي فقيه تكون ضربته صحيحه ما تطيحها عبره. باش مولات ايوا خصنا الخبز نمشيو نقلبوا على شي فقيه سوسي. يلا يلا. يلا تبداي، انا راه مضاربة معاهم معاه في الحرب والقتال. وخالتي راه انا غنضارب معاه. ايوا سيري الا عندك شي فلوس ولا شي دبليج ولا شي طوانق ولا شي مصحف بيعيهم وسحري لي باش يجي خطب. وهداك الشيء اللي غندير، ويلي نخسر عليه الاموال الطائلة، نمشي نشفر بنكه باش نجي نحضروا عندي. ولكن تشفري بنك عندك تمشي عاد هذوك اللي ما في يديهم شي تفلاو عليك. لا شوفي نمشي شي واحد للبنك المغرب صحيح. قالك يلا سيري، يلا شي بنك قضي. كبير. يلا سيري بنتي قضي شغل. يلا الله يسر لك الامور. سيري الله يعاونك، راه ايام بنتي راه ولا السحور هو اللي كيجري. السلام عليكم. كاين خويا مهدي؟ كي داير؟ بخير؟ شي مزيان؟ مرتاح؟ الله يحفظك، الله يكبر بك. خويا ما بخير ما والو والله. ما كاش واقع لك خويا مهدي؟ خويا بنت عمتي ما كنبغيهاش، كنبغي مولات الخبز. مولات الخبز الوالدة ما بغاش تزوجني بها. وانا راه خويا انا كنبغي هذيك بنت عمك وما بغات دير معايا لا حل لا والو. ياك كتبغيها؟ باغي نتزوج بها على سنة الله ورسوله، ولكن هي ما باغياني ما والو، واقيلا كتبغي شي حد اخر اخويا. كتبغيني انا اخويا، شي على مشكل. شوف فين طحنا في هاد المشاكل اللي طحنا فيهم. شو انا اللي كنبغي كتبغيك انت، وانا ما بقى كيبغيني حتى شي واحد، ولكن انا راه مستعد نضحي بحياتي على قبل اخويا مهدي. خويا انا بنت عمتي ما كنبغيها ما والو، نجيك الصراحة. انت واش كتبغي هذيك السيدة اللي هضرتي لي عليها ديك النهار؟ مولات الخبز هي اللي كنبغيها وباغي نتزوج بها، حيت مولات الخبز معقولة ودريويشه والله يعمرها دارها صح. وهذيك الدريه انا قلتها لك، قلت لك راه ما كتخرجش للطريق وهادي ومتبعه الطريق ديال الحلال ومعوله على راسها وبدراعها وغتعاون معاك على الوقت. نديروا واحد الحل زوين. نديروا هاد الحل هذا اخويا مهدي. انا خويا غنمشي نهضر لك مع بنت عمتي. غنقول هذاك الدري راه باغيك، ولا سير عندها حتى واجهها بالحقيقة اخويا. راه واخا نواجهها تخاف تصدمني شي صدمة ماشي هي هذيك اخويا مهدي، نولي في شي حاله هستيريه. خويا اش غنقول لك، الله يدير شي تاويل تاع الخير. هادشي آمين. هذا كيقلقني والله. حتى انا زيدني عليك اخويا مهدي، راه كنمرض ملي كنشوفك. قلت لها راه بغيت نولي انت تولي حلالي وهادي، وانا مستعد انا نهضر مع الصديقة ديالك هذيك اللي باغي تاخذ ونديرو هذيك الحل. باغاني هذيك اصاحبي. حتى انا بانت ليا من الهضرة ديالها باغاك اخويا. خويا الله يدير شي تاويل. امين يا ربي، الله يسهل عليه ويسهل عليا حتى انايا مع ديك السيدة. يلا شو دابا انا بنت عمو كنبغيها وهي ما كتبغينيش، كتبغيه هو، ولكن الله يدير لي فيها الخير. دابا يصاوب الله. يلا الخبز الخبز الخبز. سلام. عليكم السلام. تي فدوى. هي هنايا فدوى، مرحبا. وبعدي من ولدي راه خاطبي لي وحده من العائلة. شكون ولدك؟ المهدي. شكون المهدي؟ وراك عارفه المهدي راه داير كاسكيطه حمراء و كي دايرة خالتي؟ الحمد لله. لاباس دابا انا عليك؟ جيت غنقول لك راه خاطبي لي دريه من عائلتنا. ولكن المهدي ملي دوا معايا وفاتحني في الموضوع ما قالش لي هو راه خاطب ولا قال لي انا راه ما خاطب ما والو، انا باغي نتوكل معاك على الله. ورا الرجالة مجوجين ووالدين وكيمشيو يقولوا لهم حنا كاع ما مجوجين. ولكن هو ما كانش كيكذب عليا، باينة فيه صريح وما تيكذبش. راه والدين معاهم 5 وكيكذبوا وتزوجوا ثاني وداروا كاغط جديد وداروا كل شيء جديد. انا المهمة وصلتها لك باش ما تقوليش هاد المراة ضفرت لي على الغدر. وراه خاطب وحده من العائلة، ديرها طالقه في ودنيك بعدي منه. انا ما فراسيش خالتي، كون فراسي خاطب انا ما غاديش ندوي معاه حتى الهضرة ما ندويش معاه. وانا دابا جيت قلت ولكن هو ما قالش ليا بلي هو خاطب، قال لي انا راه باقي célibataire وناوي نتزوج وناوي نتزوج بك. هادشي اللي كاين. وبنتي راه ما والدين في الدار وكيمشيو مع الدريات يقول لهم حنا ما مجوجين. وخالتي ولكن هو علاش غيكذب عليا؟ ايوا اختي بعدي مني، مني ما كتسمعيش مني كذب عليك. راه كيكذبوا على العيالات، هم والدين معاهم 4 5 وكيتصاحبوا عليهم. وانا شنو وكيمشيو. ضمني انت كتقولي لي الحقيقة؟ علاش غنكذب عليك؟ اي والله وعلم بنادم حنا هذا. بيت الله ها هو. ايوا بيت الله راه هو هذا، واني بنادم ما تعرفيش شنو كاين في راسك. ايوا المهم انا قلت لك دابا راه خليه يبقى يضحك عليك، هو راه غناخذ ليه وحده من العائلة. الله يعاون. اختي هاد امو باين عليها قبيحة، ولادي باينة ما باغانيش من النهار الاول. انا ما فهمتش، هو تيقول لي ما خاطبش وهي تتقول لي ما عرفتش شكون الكذاب، واش هي ولا هو. حتى هو يقدر يكون كاذب عليا، انا باش عرفتو انا خاطب ولا ما خاطبش ولا مجوج ولا ما مجوجش، الله اعلم. يقدر يكون والد كاع وكاذب عليا. لا حول ولا قوة الا بالله، والله ما عرفت الضغط تيجيني وديك الساعة غنتفاهم معاه. يلا الخبز الخبز. وهي راه كنبغيه، ولكن راه غنحضرو يا بالسحور يا بالطلبه. السلام. السلام شي عليكم. مزيان؟ اش بخير، كتعاودي الحمد الامور لله. هذيك؟ كلشي بخير. وما كنتش غابر هاد الايامات هادي. واعر مع الوقت، مشاكل. ها هو انا ما بغا ديري معايا لا حل لا والو باش تاخديني ولا شنو. اخويا انا راه كنبغي واحد السيد من العائلة منو الخلاق. انت اش كتخربقي عليا من العائلة من العائلة؟ وانا واش دايراني تبات قنطرانه ولا شنو؟ اش من قنطرة الله يهديك، انت راه غير كتبغيني، راه باقي ما بيناتنا والو. كيفاش كنبغيك ما بيناتنا والو؟ انت اش كتخربقي عليا؟ قول لي اش كتخربقي عليا، واش هذاك وجهك ولا كفاك؟ واش الحقيقة ولات عندكم تخربيق وباز لوجهك انت؟ اذا دابا بحال هكا كتستغليني وصافي. اش ما كنستغلك الله يهديك. دابا راه انا قلت لك كنبغيك ديك النهار. ويلي اش تيقول هذا؟ هذيك النهار قلت لك صراحتك، قلت لك راه كنبغيك وباغيك للزواج. وشو دابا انت اش كتقولي لي؟ قلتي حكا انا قلت لك الواقع، اش غنتزوج بك ونكذب عليك؟ هذاك الواحد راه عرفتو انا شكون. هذاك الواحد اللي قلتي بغيتيه نعرفو شكون هو اصلا. عرفتي شكون؟ سير شوف ليك. واصلا هو راه كيبغي وحده اخرى. عرفت ما كيبغيكش انت، وانا اللي كنبغيك ما باغانيش. الوالدة ديالو باغاني ليه انا. الا ما كنتش الوالدة ديالو باغا، الا ما كنتش انا هي الكل في الكل. اها دابا طوال لك اللسان، تسرح لك اللسان دابا. الا تسرح لي اللسان قسما بالله. اها واش ذنبي انا اللي بغيتك وبغيتك حلال ديالي، في الاخر جيتي حقا شنو خسرتي عليا؟ كنبغي واحد. تاثرت دابا بحال رجعتيني ضحكه قدامك انا. دابا انا تاثرت. كيفاش تاثرتي؟ من سير مثل في شي فيلم مكسيكي والله تيجي معاك. دابا كتمرقني بيا انت يا دابا. تمرقن بيك؟ خليتيني انت تعلقت بك ودرتي ليا هكا. علقتي بيا؟ اها بازلك. حتى دابا ما وقع والو. يلا سيري عنده دابا وشوفي واش غيبغيك، واخا ما كيبغيكش هو وغدوري والصمطه كدور والبزيم كيوعد. دابا ترجعي عندي. يلا الله يعاون. يلا bye bye. داني وداني والله ما خلاني. يلا الخبز الخبز الخبز. يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي دايرة؟ بخير الحمد لله، نحمد الله ونشكره. شوف انا راه كنبغيك وكنموت عليك. شوف الله يرحم لك الوالدين، اخر مرة تجي عندي هذه اول حاجة. ثاني حاجة اخر مرة تهضر معايا وانا ما بايعه ما شاريه معاك، ما كاينه حتى شي حاجة غتجمعني معاك. انا راه كنبغيك والوالدة باغا تزوجني بوحده من العائلة، وهذيك الدريه ما كنبغيهاش، ما بيني وبينها حتى شي حاجة. خويا انا ماشي سوقي، انا جات عندي امك بهدلتني وما خلات فيا غير اللي نسات، وزيدون قالت لي انت خاطب شي وحده من العائلة، ما عرفتش بنت عمك ولا بنت خالتك ولا بنت عمتك. ما كاينه شي حاجة، راه انت اللي كنبغي. واش هذيك المراة كبيرة غادي تكذب؟ راه كذبات فدوى، ثقي بيا انا كنبغيك وكنموت عليك، كنتسطع عليك انا. ايوا شنو؟ صافي تزوجي بيا ولا الطيارة هذه غنطير فيها. طير وهنيني والله، طير وحيد من حدايا انا. والطياره وطيريني انا ومرتي، خلينا نساو المشاكل. بالله حيد عليا خويا، راهي طايره. شوف امك جات عندي بهدلتني، قالت لي بعدي منه انت باغا دير راجل على مرته، قالت لي راه خاطب ما بقى لي والو غادي يطيح العقد. لا كنبغيك وكنموت عليك. وانا باش شنو ضمني انا انت مزوج ولا والد ولا الله اعلم كتخون مرتك وكتجي عندي انا؟ اي حاجة بغيتي نبينها لك نبينها لك. ولا نبين لك ما عندك ما تبين ليا. يلا نتكاتب انا وياك. نمشيو نتكاتبوا. يلا بغيتي تبين ليا تكاتب معايا. نتكاتب معاك. وبنت عمتك ولا خالتك ولا جدك. دبر راسها. يلا زيدي شتي فيا. بغيتينا نتكاتبوا، باغا تنوضي الصداع. كيفاش باغا نوض الصداع؟ يلا دابا نمشيو نتكاتب. كل ما كانش دماغك فيه الغدر ما غاديش تقول هاد الكلمة هادي. والله حتى نتكاتب معاه. وانا راه نحصل شي حاجة كاينه ولا رايجه ديك الساعة غتكون هضره اخرى. يلا نتكاتب. والله الا قال لك كيبغيني ناوي معايا الحلال وانا كنبغي ولد عم. السلام عليكم. لا انا ما كنبغيكش، راه تزوجت دابا. سيري على الدري اللي كيبغيك وكيموت عليك، هادشي هذا اللي كديري فيه راه ماشي معقول. انا كنبغي هاد الدريه. هادي هي العائلة ديالكم؟ هي هادي العائلة اللي مبرسطاني عليها امي. دابا انت يا اختي مزاحمه معايا على هاد الراجل. اييه اختي. على قلة الرجال. اختي راه كنت كنبغيه قبل ما نعرفك انت. صح. وصافي بغي شي حاجة اخرى في بلاصتك. صافي دابا تزوجت. الله يسر الامور، الله يكمل عليكم. تصنتي ليا. كنتصنت لك. شي عبد الله والله حتى كيبغيك. هذاك الدري راه درويش ومعقول وولد الناس. تزوجي وستري راسك كتبقاي دوري تابع المهدي. صافي المهدي راه غيدير تزوجي به. صافي الله يسر الامور. انا نقول لك اللي كاين. الله يسر الامور. انا ومرتي راه غنطيروا في واحد الطيارة يلاه دازت دابا قبل ما نتكاتب معاها، راه كانت كتسنانا ياك مرتي. نطيروا عندك تلوحيني من الفوق تشوفي عليا شي حاجة وتلوحيني. واش بان لك انت نديرها ولا ما نديرهاش؟ ديريها انتيا، انتيا راك استاتيه خطيرة. الله يكمل عليكم بخير. ونمشي نشوف عبد الله. يلا الله يسر. سيري سيري قبل ما يديه ال train سيري. ايوا شتي. يلا شوف هاد يلا. العائلة ديالك حتى هي ما تتحشمش، جالسة تي وتبيعصص وتعيوج. داها وداها والله. ويلا نمشيو عندهم. ودوري دوري ديك الدواء علاش تحيد داتو نفرحوها بهاد الخبر ولا اللي سير داها وداها والله ما خلاها. وصافي بارك داها عليا. وداها والله ما خلاها، داها من دار وقيلا باها. تقولبت انا ديت واحد من السطيله. بعقله. يلا يلا. السلام عليكم خالتي. الله يحفظك بنتي، كي دايرة؟ بخير؟ الحمد لله. دايرة انتيا؟ ودي قلتي لي بخير، ما شفنا خير. مالك بغاو بالشو حاقده؟ وخالتي ولدك تزوج. ايوا ولدي اش غنقول لك، بغاها وعجباتو، اش غندير ليها انا؟ والله يسر لهم الامور، قلت لهم ما نزيدكم غير الخير. وقلبي تتي على راسك، عطا الله الرجال. وهداك الشيء اللي بان ليا راه عطا الله. صافي خلي الله يسهل عليها هي وياه، وتتي قلبي على راسك، باقا صغيرة تجيبي احسن منه. داك الشيء اللي كاين، الله يسر الامور خالتي. اما مكتبش لك، كون مكتاب عليك ياخذو. ودي المكتوبة من هروب، بغا ديك السيدة بغاتو هذيك السيدة، الله يتاوي من الخير. اش غنقول لك؟ كون كنتي مكتابه ليه غياخذك. وداك الشيء اللي كاين، الله يتاوي من الخير. مجوجين بنتي في السماء. اللي مزوج مزوج في السماء، راه كيف ما قلتي. حنا راه كنقولوا، ولكن ربي اللي كيقول. وهداك سير الشيء اللي بنيتي كاين. قلبي على راسك. يلا عطا الله الدراري. أخالتي. سيري الله يسهل عليك. مسكينه كتبغيه وكتموت عليه، وهو تزوج على ضدها بهذيك مولات الخبز. ايوا واش غنديروا؟ المكتاب ما عليه راه. يلا اجي. السلام عليكم. وعليكم التساع. كمقلق عليا؟ باقي مقلق عليك. واش عارفه شنو درتي؟ شنو درت؟ باغا صاحبي مسكين اللي مشى باغي الدريه هذيك اللي كتبيع، هذيك تبيع وتشري، وخليتيني انا قلت لك انا كنبغيك، والام ديالو ما بغاتش لي في الاول الدريه. ولكن باجي نفهمك واحد الحاجة. اش غتفهميني؟ دابا كون انت كانت كتبغيك شي وحده، ما غتكون زعما كتبغيك شي وحده وانت ما باغيهاش. ولكن انا اش قلت لك؟ قلت لك راه كنبغيك وكنموت عليك، ولكن انت شوفي شنو قلتي لي. وراه داكشي اللي وقع لي، راه القلب ملي كيتعلق راه ما كيعرفش. راك جرحتيني هذيك النهار، قلتي لي حكاش خسرتي عليا ببروده وبسهوله. اش قلتي لي؟ كنبغي واحد. ولكن دابا راه تزوج ودار عائلته. واش قلت لك؟ عقلتي على النهار الاول اش قلت لك؟ اش قلت لك؟ قلتي لي راه غيتزوج وغادي تدور الصمطه. قلت لك الصمطه غدور، البزيم غيوعد، وهادشي وضرب وكل حيوط وكل شيء، هادشي في الاخر رجعتي عندي انا. دابا واش جيت عندك باش تقول لي هاد الهضرة؟ ماشي انا جبت معاك الحيوطه، انا جبت معاك الموضوع انا. دابا شنو خلاصه القول؟ تتبرد من اعصابك ونقول لك خلاصه القول. لا انا مبرد، انا كتبان لي بحال الا تحمستي. لا ما محمش، كنهضر معاك في الواقع انا. ترى الواقع عرفتي اش درتي ليه ولا لا؟ اش درت ليه؟ هلكتيه. دابا شنو؟ واش باقا باغياني ولا ما باغيانيش؟ اييه نعم اسيدي. ولكن عندك عاوتاني ملي غنتزوجي ولا شي مشاكل ولا بزاف ديال الحوايج. الا بالله كيسبق الاحداث. انا كنقول لك واش ما نهضرش. واش تسبق لي انا في الاحداث؟ اسمعي راسكوت هي موت. زيد. هذه اول نقطة. اييه. ثاني نقطة، كنت جبدت معاك الموضوع ديال الزواج، قلت لي بغيتي السيد. اييه. وخليتك على هواك ومشيت في حالاتي. اييه. وانت السيد الحمد لله وسهل عليه الله وخاد بنت الناس، وانت ملي تاساليتي عشتي ملي تيجي عندي انا باغياني. ولكن راه ماشي مشكل. كيبان لي انت غتبقى دير ليا في تانيب الضمير. دابا سمعي، غنمشي واقيلا. ما غتمشي ما والو، حتى نقول لك. دابا واش باقا ناوية على المعقول؟ اييه. غنضربوا العقد. يلا زيد. دابا هي الاولى ما غنعطلكش. يلا زيدي زيدي المدام. السلام عليكم. السلام عليكم. كي دايرة خالتي؟ لاباس. لاباس عليك؟ تزوجتي؟ تزوجت. درتي اللي قال لك راسك. صافي اميمتي. ايوا خالتي باركي لينا، ما تكونيش انت حقوده. ايوا واش غنقول؟ قال لكم عاد الميت ما يدير قدام غسال، وتزوجتوا ما عندي ما ندير لكم دابا. ودابا هذيك اللي من العائلة ديالكم باش حسن مني انا؟ ما بقاتش في الزين. انا ما داوياش على الزين، هي قلت لك باش حسن مني. بحال كاع الدريات مزيانين، ما نعايروا حتى حد. الوليد انا كنبغيها. داكشي المكتاب. هذيك راه مولفاها غير حيت من عائلتك. لا المكتاب ما عليه هروب. كاتبنا. الله يستر لكم والله يعاونكم. كاتبنا امي. صافي خبي الورقة راه العين. الله يدوم عليكم هاد الساعة. امين. الله يكون محبة دايما عندكم، تقلبوا ان شاء الله يا ربي. المحبة دايما. كوني هانيه. دابا تندم شي نهار. هادي راها زينة وبفعلها وبكل شيء. ايوا الله اعلم، الزيره في دفله وحار، الزيره زين الفعل. لا زينة وبفعلها. الله اعلم. زينة وبفعلها. بقات تشكر فيها، قال لها شكون شكرت العروس؟ قال لها الحزماطه ديال مرت باها وامها. وانا ماشي مرت باها وامها، انا راجلها وكنشكرها. ايوا خويا ما عاد تصدعنيش. صافي. خدتي سير الله يعاونك، بعد مني. لاش صافي الوالدة، بوسي لها تيراسه. اجي مارينا قبه. صافي. ياك ما انا قبه. الرضا باغا الرضا باغا الرضا. يا صاحبتي باغا راه الرضا. غنولي نصاوب لك الخبز. باغا هنا الرضا. خبز. الخبز اللي تنبيع. لا ما كناكلش الحلاوة، سمحي لي. غديروا وغندير لك مسوس. مسوس صاحبتي تتي. ايوا صافي اختي، ما عندنا ما ندير، تهرسنا بشوية عليا. باغا الرضا. ايوا دبر راسك. الرضا والحلوه مقرده غنديروها لهم في يلا العرس. يلا في حالاتنا. الوالدة يلا ديري لنا العرس. ولكن ما جيب عندي لي داك فلوس. صاحبك داك المغني. اختي عبد الله. عرفتو دابا نجيب. هو اللي يغني لينا ان شاء الله. مرحبا. ان شاء الله. يلا يلا يلا. يلا الوالدة سيري من ما هنا من هنا كتلفتش. من هنا. اجي حتى لي تالف.